عسلامة، مرحبا بكم مرحبا بكم. فيديو جديد، فيديو اليوم شيكون تنظيفة للكوجينة. حاسيلو البراني كنهار نظفنا مع بعضنا الكوجينة من داخل وبلاكاراتها وركحناهم ورتبناهم بالكدا. اليوم فيديو اليوم باش يكون حكى للحيوط وحاش نحطوا الحاجات اللي شريناهم مع بعضنا، حاسيلو وريتهم في الفيديو الاخر، باش ننظموهم وباش نحطوهم مع بعضنا. donc يعني تغيير في الكوجينة ما نحكي لكمش والله، سبحان الله، واحد بابسط الحاجات هكا عينه تتبدل ويحس فما حاجة جديدة وفما روح جديده. هكا هاكم معايا لين نوصلوا لاخر الفيديو، وما تزابيوش، تفرجوا في الفيديو، جيبوا قهوة هكا بحذاكم وتفرجوا وتمتعوا. او وينو اللي عندها حاجة تحب تعملها تك بعد الفيديو هذايا تقوم تعمل حكه، تعمل تنظيفه، حتى الكتكيكنيت هكا تبدل حكه في بلاصة حكه. الحاسيلو بديت الحقيقة انا راني يعني بديت نركح فيها الكوجينه وكل، وكما قلت لكم في الفيديو الاخر قصيت، donc الفيديو اللي تصور الاخر تنحى، فيه تجريد الكوجينه، فيه برشا حاجات يعني عملتهم وتنحاو لي الحقيقه، قعدت كان هذايا اللي تصور البارح. donc هذايا الكماله. لا اله الا الله محمد رسول الله. خذيت حاسيلو خاطر جربتها وكل، donc هبطت تفش من القب وكل شيء، عملت حتى فوق الفريجيدير هكا هاو، خاطر déjà ال frigidaire نظيفه، وفما فيديو فيه مصوره فيه يعني كيفاش ننظف فريجيديرتي وكيفاش ننظف ال four وحده، يعني وحده الفيديو هذاك. مسحت بالفوق هكا هاو والبراني هكا هاو. كيف كيف هنا جيت ال micro-ondes، هو والله نظيف يعني ما في حتى شيء، اما عرفتوا كل واحد باش يبدا يعمل فيه حاجة donc يكمل ينظفها على قاعدة الكل وكهو من غير ما تشعر. راهو والله العظيم سبحان الله ربي يعطيك هكا طاقة وقوة، والله الحمد لله يا ربي. وكهو نبدا قاعدة يعني قبل ما نقوم، déjà في الفيديو هذايا برك متقلقة وكل، قبل ما نقوم يا ربي نقوم زعما نعمل اليوم ما نعمل شي برا نخلي غدوة. عرفت انه فوا قمت وبديت هكا حركت وحليت الشبابك وبديت تتحرك، حاجة في جرة حاجة، حاجة في جرة حاجة، هيا قلت نكملها على قاعدة ونقعد نرتاح ومن بعد نشوف ايش عندي وش ما عنديش. يعني هكا صحيح الحقيقة ربي فضل لي راجلي، ربي والله عاوني مسكين بالكدا، على خاطر يعني معايا presque ايد بيد. بدا هو الحقيقة هو بدا الاولاني ركح لي الطاولة وكل، اما خليناها تشيح لبرا، هذاك علاش حسيلو في الشباك مانيش باش نصورو معاكم، نظفته من داخل اكا هاو، ما ركح ما صورتوش معاكم، خاطر كانش نصب الماشي هبط لي على الطاولة والكراسي لبرا. كان بديت انا قبله خير، اما انا الحقيقة قعدت لاهية ومن بعد دخلت على الكوجينه، يعني بعد الفطور وبعد كل شيء، راهو والله مش من الصباح بديتها، كما قلت لكم قعدت حايره نعملها ولا ما نعملهاش، ومن بعد ايا كي تشجعت يعني قمت، خاطر الحقيقة هكا هكا متاع انا ما عنديش برشا faïence وكل، هكا هكا ما تشدش اليد بالحق، ما تشدش اليد، يعني واحد ينحي البخل ويقوم يحرك. كيما شفتوا حاسيلو نظفت فوق الفريجيدير وكل، وجيت ال micro-ondes وكل واحدة متاع الخبز. وهنا الحيط عندي كل طلعه هكا متاع الحيط هذيك تشد لي الغبرة وتشد ال graisse، يعني خاطر كوجينه راهو مهما تنظف ومهما تعمل لازم باش تلقى كل وسخ يشد، donc هكا باهيه تنحي كل شيء. شو نقول لكم انا باش حكيت، اللي يتفرج في فيديوهاتي يعرفني يعني شنو هما ال produits اللي نستعملهم. حطيت كربوناتو، حطيت بريل متاع معاون، يعني هذاك البوميكس اسمه، نستعمل بوميكس انا الحقيقة طيارة، يرغي ويخلي ريحه فاوحه، قطرة منه ما نحكي لكمش. وحطيت بيكربونات الصودا، حسيلو الكربونات هذاك ما يتنحاش، انا ما يتقطعش من الدار، على خاطره بصراحة ينظف على الاخر وينحي كل شيء، حتى الحيوط متاع باقي الدار هكيك نستعمله. حطيتهم حسيلو مع بعض، وقطرتين جافيل، قطرتين مش برشا الحقيقة. حطيت جافيل خاطر ما نعرفش الكربونات والجافيل يمشيو مع بعضهم والا ما يمشيوش، نعرف الخل والجافيل ما يمشيوش مع بعضهم، déjà عملتها العملة قبل و صار فيا. الكربونات والجافيل ما عملوا لي شيء انا الحق، يعني ما شميتش ريحه خنقتني ولا حاجة، ما نعرفش يمشيو مع بعضهم والا لا، تو نزيد نعمل عليها recherche الحكاية. انا ما قلقونيش، يعني خلطتهم مع بعضهم وما قلقونيش، وحطيت شوية مش برشا يعني فهمتوني، دوب لكشي حطيت جافيل. حاسيلو بك الحكة هذيك حكيت الكوجينه الكل، يعني كيف الحكة ال rose. حاسيلو نحك كل بلاصة اللي نلقاها ان نحكها بالقدا بالقدا. والله رجعت تشعل تشعل. اصل الايامات الاخرى قلت هكا، قلت كان لازمها تبيضه وكل الكوجينه، خاطر كيما تشوفوا كوجينتي ماهيش كاملة من الفوق. حاسيلو تويكا كيف حكيتها حكا سمحه ما قلقنيش جملة، على خاطر بعد رمضان يعني كما تعرفوا رمضان كيفاش يتعدى قليين وبرشا زيوته وكل هكا، تحس الدنيا تعمل شوية. كي حكيت وكل ça va الحمد لله يا ربي. حاسيلو نحك ومن بعديك نمسح بك الوحدة هذيك، الطبقة هذيك microfibre. حاسيلو نغسلها ونبان ما لازم يتبدل كما قلت لكم. والله خطرتين بريلا ترجع الدنيا هكا تشعل تشعل شعلين. بصراحة مش بريل، بوميكس اسمه بوميكس. حاسين شكل البيدون ننسى عليه وقتاش تشري، والله ان شاء الله ما يهلكوش الجودة متاعو بصراحه، خاطر هكيكا قبل كنت نشري جديد ما نبدلوش، مستحيل نبدلو. من بعد يا سبحان الله حاسيلو يا من نهز produit وحط produit، عرفتوا على قد ما تصب تحسوا لي يرغي لحد شيء كيف كيف ليلا في اللول طيارة ومن بعديك ممسطو. ولا الحقيقة بوميكس هذايا تو ذي يعني 3 مرات ولا مرتين، 3 مرات نشري منه يظهر لي ça va، ان شاء الله يقعد هكيكا يا ربي. حاسيلو كيما تشوفوا انا وذي نتشعبط كيف القردة حاشيكم، اقسم بالله العظيم ما نحكي لكمش وانا نتشعبط من بلاصة لبلاصه. حاسيلو قاعدة نقص على خاطر في الكاميرا، يعني الحق ما نحبش نقعد نظلل ونقعد نخبي ودرا شنو، راكم تشوفوا معايا وكهو. ريت حكيتها بالكدا بالكدا، عاودت هنا طلعت باش نحي كل واحد، راني طلعت وحكيت حتى الفوق ورا لوت وكل بلاصة هذيك هي اكثر بلاصة تشد لي الزيوت. لوت متاعي ما تقولوليش شبيه راكب معوش، على خاطر احنا كيف خذينا شريتو يعني نسيت اللي الغاز راكب هكيكا بالشوكة، après tout ما شلقتش بيه الغاز اللي هو شيركب هكاك جملة، والله العظيم لا شلقت. يعني انا كان شلقت اللي شي ركب لي عمل لي الفازة هذيكا في الكوجينه هكيكا ما نخليهش راهو جملة واحدة. الحقيقة شلقت بها كان c'est bon، يعني كيف جينا نحطو في الدبش، هيا نهار اللي جينا نحطو في الدبش شلقت بها. والطاوله حاسيلو الطاولة والله برشا في les commentaires طلعتوها قلت ليش بدل الطاولة الحمراء، يعني apparemment مش كان انا مغلبه عليا الطاولة الحمراء. حاسيلو 7 سنين في مخي اني نجم ندهنها كيكا noir ونعملها نعملها يعني papier وكل، وقعدت تو نبدلها تو نشري طاولة اخرى، تو نشري طاولة اخرى. حاسيلو كل مرة يعني تجي واحد تجي حاجة اهم من انه يشري طاولة، puisque عنده طاولة ياكل عليها الحمد لله يا ربي. حاسيلو تجي حاجات اهم باش يعملهم، قعدت فميك الطاولة وما بدلتهاش. حاسيلو تو قلت والله من بالحق كهو يزي، نحس فيها وترت لي اعصابي، يعني وين ما ناخذ نمسحها déjà تشوفوني ما نحيش ال nappe من فوقها، nappe يتنحى يتغسل نحط nappe اخر هكيكا، tellement نرفزتني وموترت لي اعصابي. هكا هو حاسيلو بدلتها وين وبدلتها، حاسيلو بدلت منظر الكوجينه جملة كيما قلت لكم. الطاولة حاسيلو والغاز ما شلقتش بيهم جملة واحدة، كيفاش تحط الغاز ما في باليش بيه اللي بنايش يعمل هكيكا الفازة هيك، خاطر كوجينتي راهو مبنية ماهيش encastrée مبنية، ما شلقتش بيها ليش يعمل لي فازة الشوك هذيك، ولا مستحيل نخليه خاطرها تعذب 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 في القضية ما نحكي لكمش. ان شاء الله حاسيلو ان شاء الله كي نجي نعمل لي ليمون نعمل لها هكا، نعمل لها فازة من تالي باللوح باش نجم نحط l'autre يبدا فوقو قد قد، راهو هكاكا ما يجبد حتى شي خاطر ماهوش فوق الغاز يتسمى هكا هو. لا اله الا الله محمد رسول الله. والطاوله زاده كيف كيف، راجلي يعني نهار اللي مشيت نحط في الدبش قلت له ما شريتنيش طاولة، قال لي زعما نمشي ناخذها. حاسيلو شلقت بها كان بعد العرس، يعني نهار الصباح باش شلقت لي الطاولة حمراء. حاسيلو كملت حكيت شو اسمه البلاكار، راني ما حطيتش برشا، ما تقولوش بها تحك في البلاكار بالماء وبالحكاكات، راني دوب اللكشي بالحق معصورين على الاخر، ونحك هكا ونمسح direct على خاطر ينظف على الاخر، وتشوفوه نظيف اما فيه برشا صوابع، الصوابع اللي يغلبوا عليا انا الحقيقة نتاع ربي، ماهيش نتاع باش نعملو بالاجاكس ولا ب produit. Donc هكايا عرفتو كلي حكيت ما نخليش برشا، مش كيما هكايا تسمى هذايا برشا تويكا، رغم مانيش نصب الماء نمسح خاطر هذا لوح زاده، اما ليه ادوب بالكشاكه نعصر بالكدا ونحك، راهو ما يصيرلو حتى شي. تو عندي 7 سنين وانا على الموال هذاك، الحقيقة متاع ربي الحمد لله ما صار لهم حتى شيء، خاطر ما نصبش الماء صبان، juste حكه هكا خفيفة نعصر على الاخر ونمسح. انا مرة في الشهر واحد يعملها الفازة هذيك باش يقعدوا البلاكارات نظيفات، ما نعملهاش ديما، راهو مش ديما ديما، مرة في الشهر الفازة هيك، وباقي ديما مسحه هكا اجاكس زاده مش فوق البيبان، تو فوق الطبقة اللي في يدي، ومسحه نعدي مسحه باش ال trace، هو ال trace نتاع صوابع راهو ما يتشافش، اما شنو كي الضوء يعكس يولي مخيبو الحقيقه. هنا الباب البراني كيف كيف حكيته هكيكا من القدام وزدت عاودت حكيته من تالي، رجع يشعل يشعل بالحق، يشعل على الاخر. زاد نظفته والله العظيم بردت على قلبي. مازال كان يعني الحديد، الشباك الحديد، ان شاء الله في فيديو الجاي تو تشوفوه مع تسيقة المنشر وكل. كيما قلت لكم ما نجمتش نحك هو والشباك، ما نجمتش نحكهم خاطر الطاولة والكراسي البرا. وهنا اكيد يعني اكيد منيش نجم نكون شيمة وما نعملش الاجاكس فوق الرخامة وفوق الحيوط، درت على الدنيا الكل بالاجاكس، والله العظيم الدنيا الكل. هنا حكيت شو اسمه الشباك déjà وكل، ما صورتوش معاكم خاطر يعني الكاميرا هكا وطلعت فوق الدكانة وكل، وهو ما نظفتوش من برا، تو في تنظيفه اللي من برا نصور معاكم. حاسيلو الكل كل بالاجاكس، ال hotte ورا الغاز، ال four، عرفت نمشي ونمسح بالاجاكس. هذيك متاع ال micro-ondes باش نرجعو. حاسيلو الدنيا الكل الدنيا الكل عملتها ضربة بالاجاكس. كيف كيف ال four والله نظيف ما فيه حتى شيء، اما قلت ميسال شيء اكل مسحة بالاجاكس، يعني ما عندها ما تنقص مني. حاسيلو هكا تحس بتناويش، عرفتو كي تمسح الدنيا الكل وتنظف الدنيا الكل وتحكها، والله العظيم حاجة اخرى. جيت للحيط هذايا، راني الحيط هذايا نتعامل معاه كأنه حيط عادي ما يتنحاش، يعني ريتوها الفاست اللي فيه bois هذيك اللي فيها هذيك دهن، ماهيش papier peint، خاطر فما شكون زاد سألني عليه، راهو ماهوش papier peint، هذاك دهن جبنا البياض عمل هنا زادا كيف كيف من وقت العرس. انا الكوجينه متاعي حاسيلو الحقيقة عرفت عطيت ال thème الراجلي شنو اللي نحب، وهو عملو، يعني هو مختار كل شيء، على خاطر وقتها في على اساس باش نعملوها encastrée يعني، ومشيت اخترت ال modèle 3D واخترت كل شيء، ومن بعد الحقيقة يعني تكلف، يعني باش تتكلف لنا اكثر من 25 مليون، خاطر تبارك الله كبيرة برشا، كبيرة هي و les éléments والفازات اللي اخترتهم، وحاسيلو وانا عينيا ماهيش واسعة جمله، حاسيلو فوق 25 مليون. الحقيقة راجلي قال لي لا، قال لي برشا برشا عليا يعني، وعرس وبني وكل، ما نجمش هكاكا برشا. قلت له ايا برا، يعني البناي مازال موجود في الدار وكل، عملها بنينا، يعني بنينا البلاكار، بنينا التكاكن وكهو. حاسيلو قالي شنو اللي تحب تعمل فيها effet bois. انا من اصل يعني déjà حتى في الكوجينه الاخرى اللي اخترتها effet bois، وان شاء الله ان شاء الله بقدرة ربي نكمل les éléments ونكمل. فما هكا فازات الحقيقة نحب نبدلهم شوية في كل قشرة من اللوطه وكل، تولي كيف ما نحب. واحد المهم يرضى بالحق، ريتو كي واحد يبدا قلبه من داخل هكا معبي بالرضا ومعبي بانه يرضى بالحاجة اللي عنده، والله العظيم والله حتى تبدا حاجة بسيطة عندك وحاجه عاديه، يعني اكيد فما حاجات ما احلى وكل، ديما تشوف حاجتك انت احسن حاجه. والله ماهوش تكبر والا، اما بالحق نحسها شبع، نحسها عين مليانه، يعني تلقاك عبد راضي بالحاجات اللي عنده ولله الحمد. والله العظيم يعني صحيح ناقصة كوجينتي، صحيح هكا ماهيش، فما كوجينات يطيروا بها طيران، اما انا نشوفها احسن كوجينه، خاطر كان انا ما نشوفهاش هكيكا انا باش نقلق وباش نفد وباش نقول عرفتوا وين ندخل لها شلقاني على اعصابي ويقول لا ماهيش الكوجينه اللي انا حبيتها، وعلاش وما عملتش الكوجينه اللي نحب عليها. ما هو واحد يرضى باللي عطاه ربي، اتو ربي بالحق يعطيه ويزيد يعطيه، الحمد لله يا ربي، والله الحمد لله الحمد لله على العين المليانة والقلب الشبعان، والله خاطر فايدة في القلب ريتو كل شيء. والله العظيم ما فماش، بالنسبة لي أنا أهم حاجة في الدنيا هذه هي القلب، إذا القلب مليان الحمد لله يا ربي. أتو نهار آخر نحكيو فيه الموضوع هذايا حاسيلو متاع القلب وما أدراك ما القلب. هنا راجلي حاسيلو هو المقطع هذايا أول مقطع يعني، أما أنا حطيته هكا في اللخر. دهنها الطاوله و الكل و خلاها تشيح البرا، حاسيلو كل الكراسي كلهم en noir، يعني كل دهنو في noir و الطاوله الساقين نتاعها في noir و مالفوق عملتها sticker هذاكا لشفتوه معايا تو تشوفوها بعديكا في الجوله حاسيلو والله العظيم تبدلت بالحق تبدلت على الآخر. قلتلو أنا هو يدهن قلتلو بجاه ربي كيفاش جا لمخك باش تشريها حمرا، قالي نعرف عليها أول حانوت عرضني شريتها و روحت يعني كي تبعث الراجل يشري حاجه سبحان الله. قلتلو يعني فما منو الموديل هذايا فما منو يعني تلقاها هاكا من الفوق كاين رخامه noir orangé الألوان لخلقهم ربي الكل، قلتلو علاش حمرا علاش، قولي علاش حمرا كاهو والله العظيم كي شفتوني في أول فيديو حاسيلو نضحك نحكي معاه هو قاعد يدهن برا و أنا نحكي معاه، حاسيلو قلتلو قولي فسرلي علاش حمرا أكاهو، يعملي أقسم بالله العظيم لا نعرف، أول حانوت عرضني عندو طاوله و كراسي شريت من عندو و روحت، قلتلو يعطيك الصحه والله تعبت روحك بصراحه خممت برشا و درت برشا يعطيك الصحه بارك الله فيك، هاذيكا هوما الرجال نتصور الرجال الكل هكيكا كيف كيف. حاسيلو الحكوك هنا خذيت نعبي فيهم حطيت شوكولا الحقيقه و من بعد ما حسيتها درا كيفني هكا ما عجبتنيش، قلت أيا برا نحط ال fruits secs خاطر ال fruits secs يعني كيجي ماشي يترينا راجلي يعبي منو الكل، هاكا على ظهر اليد أكثر حاجه يستعملها خاطر l'entraînement يهز معاه ال fruits secs، donc حطيتهملو هكيكا على ظهر اليد و أنا déjà يعني حتى محمد نحطلو لومشتو منو الكل، إلين أكاهو إلين رحيتلها بنتي عرفتو في حكه هكايا و رحيتلها جلجلان و الوحدات هاذوكم باش نحطهم في ال jus. حاسيلو هنا الزيت اللي عبيتو بعديكا ماكمش باش تلقاوه direct. حاسيلو أنا كملت ركحت الكوجينه و نظفتها و حكيتها و ظهرلنا باش نعملو بريك سبحان الله وليت حاسيلو قليت بيه هاكا وصيتو باش يجيبلي تو تشوفوهم بعديكا والله كي خذيت نعمل في جوله c'est bon لقيت يعني الواحد فارغ هاكا. والله عرفتو فطرنا و الكل tellement واحد حرك و الكل في العشيه هاكا حسيت روحي جوعت، عملنا كعيبات بريك و توا نخليكم مع باقي الفيديو. عسلامة مرة أخرى. حاسيلو أنا توا زوز فيديوهات نقول عسلامة في أول فيديو عسلامة في آخر الفيديو، message مني ليكم ما نجمش ناخذ نحكي معاكم وما نقولكمش عسلامة. حاسيلو كيما تشوفوا الكوجينة enfin كملناها، دهنت الكراسي en noir، الطاولة كيف كيف en noir وحطيت sticker هذايا. قعدت الوحدة الطبق هذاك كيما قلت لكم اللي حبيت ناخذهم ما الغالب يعني ما لقيتهمش، donc ان شاء الله المرة الجاية يا ربي. هنا الفريجيدير حطيت القفة هذيك حاطة فيها les chargeurs نتاع التليفون نتاع الفاب نتاع راجلي نتاع المونجيلا، حسيلو ال chargeurات الكل لمتهم وحطيتهم في القفة هذيك، يعني ذيك علاش حطيتها فميكا. نجيو لهنا حسيلو حتى ال micro-ondes نتاع الخبز هذيا حطيتها هكا هنا على ظهر اليد يعني الكل وال micro-ondes. وهنا انا راني ما نحبش المكيكن جمله فوق الدكانه، ريتو ماذا بيا الدكانه ما فيها حتى شيء، فارغه ما فيها شيء فيها شيء. اما هذيا كل يوم نرحي بها jus يعني يوميا ما فماش لعب لبنتي وكل، donc ما نجمش نقعد ندخل خرج نخليها فميكا وكهو فهمتوني. هذيا حطيت عليها العظم كما قلت لكم، حاسيلو حطيت فيها كعيبات العظم اللي عندي كيف ما تشوفوا كل شيء يشعل كل شيء حاسيلو هي لقلقة الحمد لله يا ربي. هنا حطيت متاع الزيت، ريتوني عبيتها معاكم direct حاسيلو استعملته هاكا وصيت راجلي باش يجيب لي. النوارة هذيا مستحيل نجم نحيها انا خاطر محمد رايح من الروضة ولدي كل يوم لازم باش يجيب لي حاجة حاسيلو في يدو. هذه النوارة جابها لي تو presque عندها نهارين هكيك ولا 3 ايام، اما ما نجمش نحيها، هو ينحيهم كي يشوفها سعيد ذبالت وماتت يعني وكل ينحيها هو، donc مخليتها فميكا ما نجمش نحيها ما نجمش. وهنا الغاز كما تشوفوا نظيف اموره واضحة، وحطيت الوحدة هذه متاع السكاكر حطيتها فميكا يعني direct نمد ونستعمل. ريتو هكايا وراه هكايا في ال thème يعني noir وكل اللي كانوا محطوطين هنا متاع. فسماها ربي. ذوكم كل المغارف وكل نحيتهم، حسيلو هذوكم اللي تنحى. وهنا باش نوريكم ال four. حسيلو فما متتبعة سألتني، قالت لي كيفاش تحل ال four وكل، والله نسيت الاسم بالضبط، اما قعدت في مخي ال commentaire. ريتو انا ال four متاعي فيه les vis هذوكم، فيه الفيسات هذوكم يتحلوا. فما four يعني انواع اخرين يتحل من هنا، ريتو في الوحدة هذيا تلقى هنا يتحل من الجنب يعني والا من الفوق. سيرو ال four نظيف زيادة، يعني كل يوم لازم كل مسحة. هذه منديلتي جديدة، وهذه ال tapis حطيت واحدة أكاها خاطرهم ماهمش كيف كيف، ما نحبش نحط زوز ماهمش كيف كيف. وقت اللي يجيب منهم إن شاء الله عم محمد نمشي ناخو كعبة أخرى، وهي تتحط هنا. وفي الشتاء نزيد ناخذ تحت الطاولة إن شاء الله يا ربي. وهذاك الحوض ما زدت فيه حتى شيء، هذيك البريكيه راني خبيتها لتالي. بدلت ال voile هذايا ماهوش جديد، راهو voile قديم يعني متاعي. l'autre كيف كيف وينو يشعل. حسيلو وهنا فوق يعني بجنب الباب في الدخلة حطيت هذوما، حطيت ال vase نواراتو، وحطيت الحكوك هذو. ان شاء الله يكون عجبكم التغيير. ومن هنا عندي البلاكار، يعني اللي يحب يشوف يعني كيفاش منظمة البلاكارات من داخل وكل، يدخل يشوف الفيديو اللي قبل الاخراني اللي قبل هذا، يعني قبله منظمة فيه كل شيء، حسيلو كل شيء مرتبته فيه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله يكون التنظيم متاعي عجبكم، ومرحبا بكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر يا ربي.